مرحبا بكم في قناة جربت لكم. اكتشفوا معايا خدمات، منتجات، تجارب، وصفات وأماكن باش تفيدوني ونفيدكم. أول حاجة joyeux anniversaire mon petit neveu qui vient de fêter 14 ans. Au Lilo, j'ai porté la casquette de cake designer pendant une semaine. هو كيحماق على لو جو فورتنايت، دونك تبعوا معايا المراحل باش نصاوبوا ان غاتو دانيفرسير على حقو طريقو. في هذه المرحله قلبت على المعدات الضروريه باش نصاوب ان غاتو دانيفرسير. لقيت هاد لاباج فيسبوك تو لي برودوي بور لا باتيسري، محل كاين في درب عمر سميتو شي زين الدين. غادي يبان لكم دابا لادريس ديالو من التليفون، تقدروا تدخلوا هاد لاباج وتكتشفوا جميع المنتوجات اللي كيقترح في المحل. مشيت للمحل شي زين الدين، لقيت فيه جميع اللوازم باش نصاوبوا ان غاتو ولا لا باتيسري اون جينيرال. لقيت فيه دي ustensiles, les produits alimentaires, colorants, gélatine, crème liquide. Ils ont également un large choix de décoration. وفي المحل كاينه واحد السيده ظريفه بزاف كيما بوكو كونسيي اي اورينتي. دونك الا محتاجين المعدات pour commencer à faire de la pâtisserie، هاد المحل غادي تلقاو فيه كلشي اللي خصكم. كما قلت لكم من قبل، قلبت على الادوات اللي كتسهل لا بريباراسيون اي لا ديكوراسيون ديال غاتو اللي شريتها من عند المحل شي زين الدين واللي غادي نقدمها لكم دابا. اول حاجه هو هذا الكارطون سو فورم دو سيرك، هذا كتحط عليه لو غاتو في لو مونتاج اي لا ديكوراسيون وكيسهل عمليه لو ترونسبور ديال لو غاتو. ثاني حاجه هو هذا المنشار اللي كيسهل تقطع لا جينواز ولا لو غاتو ديالكم باش تصاوبوا دي زيتاج. كيسهل التقطاع ديجا وكيقطع لو غاتو دي بارتي متساويين، ماشي عوجين، ماشي بحال لو كوتو. تقدر فاش تقطع هذيك لا جينواز تكون بلاصه عاليه بلاصه هابطه. هذا غراس ا سو فيل باش كتشوفوه، فوالا غراس ا هذا لو فيل اللي هنايا كتحط هذاك لو غاتو ديالك كتقطعو بكل سهوله وكيكون متساوي. كتشوفوا معايا هنايا كاينين تقدروا تحددوا لو نيفو اللي بغيتو تقطعوه به. دونك يا اما تطلعوا هذا لو فيل ولا تهبطوه على حسب لو نيفو ولا لا اوتور اللي بغيتو ديروا ليطاج. هاد لي باتوني ولا لي بيلي ان بوا هادو كيساعدوك بور فيكسي لي زيتاج ديال لو غاتو باش ما يتحركوش، فوالا. وتقدروا تستعملوهم حتى لي بوب كيكس. شريت اوسي هاد لا سباتول كودي، فوالا. دونك هادي كتسهل عليكم لا بوز ديال لا كريم سور لا جينواز ولا لو غاتو باش تسرحوها مزيان ايطاج باغ ايطاج. فوالا هادي سباتول كودي. تقدروا تلقاو حتى احجام كبر من هذه، كاينين بيان سور بور لي غران غادو كيكونوا دي سباتول كبار. اي لي كولورون اليمونتير بيان سور باش تلونوا لا باطا سكر ديالكم على حساب لو موديل ولا لو ديزاين دو غاتو اللي بغيتو ديروا. وهادو سون دي لتر باش نقطعوا بهم لا باطا سكر الا بغينا نكتبوا ان ميساج، فوالا، ولا ان تيماتيك على لي غاتو ديالنا. تقدروا تقطعوا بهم حتى لا بات سابلي
ou la décorer avec la pâte à sucre. Donc voilà. Comme là, l'alphabet كامل. Ça c'est le lisseur. هذا فاش كتحطوا لا بâte à sucre على لو كاتو ديالكم كتسرحوا بها هذيك لا بâte à sucre حيت بيديكم غادي تخليو لي زامبرانت ولا البلاصه ديال صبعكم هذه كتسهل هذيك المرحله ليطاب ديال لو ليساج ديال لا بâte à sucre سور لو كاتو من الجناب من الفوق فوالا باش تكون مسرحه مزيان على لو كاتو. وهذا سي لو بلاطو تورنون الصحن الدوار ديال لا باتيسري ليترالمون. دونك هذا في لو مونتاج ديال لو غاتو لا ديكوراسيون كيسهل عليكم هاد العمليه باش ما تبقاوش اشاك فوا باش توصلوا لشي جهه تبقاو تعذبوا بحال هكا ولا تهزوا عدوا لو غاتو. ندير لكم اون ديمونستراسيون باغ اكزومبل هنايا هو لو غاتو نحطو سور لو بلاطو تورنون ونبقى ندور باغ اكزومبل فاش كندير الكريم ديالي ولا فاش كون جو فو ديكوري. دونك هذا كيسهل المرحله ديال لو مونتاج اي لا ديكوراسيون دو غاتو. دونك كيما وريناكم قبل هذاك لو كارطون كنديرو لتحت باش ملي نسالي هاد المرحله كنهزو فاسيلمون ونحطو في الطبق اللي بغيت نقدم فيه لو غاتو دانيفرسير. وهذه كانت عندي فيها بحال اون كغون سيرانغ كديروا فيها لا كريم ديالكم بوغ ديكوري لو غاتو. فوالا كاينين بزاف ديال لي لو على حساب نتوما كيفاش بغيتو تخرجوا لا كريم الشكل ديال لا كريم. هذه كنت بغيتها من بين وفيها حتى ديمون على شكل نجيمات على دي بابيون فيها شيتا الا بغيتو تدهنوا لو مول ديالكم ولا ترشوا لو غاتو ديالكم بلو سيلفر. هاد المعدات احتاجيت لو روبو باش نطرب لي بريباراسيون ديالي ولا بات غولو باتيسي بيان سور باش نسرح لا بات ولا لا بات ا سكر. احتاجيت لي مول pour cuire les gâteaux et le papier cuisson. Alors d'abord انا دخلت لبينترست باش نشوف لي زيدي دو كيك دو ديكوراسيون. ما نكذبش عليكم سي ما بروميير اكسبيريونس دونك غادي نختار شي حاجه ساهله. هادشي اللي كله صعيب خا ما كنعرف والو فهاد فورتنايت مي مون نوفو الي سكوتشي دوسو. هادي كانت لي ساهله هادي زوينه. هادي غادي ندير ليها انريجستري alors cuisine et voilà. من بعد ما قلبت لو ديزاين دو كيك اللي غادي ندير انا غادي نبدا نصاوب لو كراميل بيرسالي. غادي نحتاج 80 غرام ديال السنيده 40 غرام ديال الزبده تكون بلا طمبيراتور امبيانت ستادير ما تكونش مكونه كاينه في الثلاجه وبارده. غادي نحتاج 10 سنتيلتر ديال لا كريم ليكيد. فوالا انا كنستعمل هذه ولالا اللي هي ديجا حلوه لي سكري. دونك فوالا اول مرحله غادي نشعل الكاسرول. هاهي شعلت عليها. غادي ناخذ السنيده ديالي نقلبها كامله لا كاسرول صافي ونتسناه حتى تكون عنده une belle couleur bien dorée. عاد ندوزو ليطاب سويفونت. دونك ها هو هذا السكر ديالي داب سي كراميليزي. ولات عنده واحد اللون زوين مذهب.
ما درت والو في هذه المرحله. تسنيت تقريبا واحد 12 دقيقه على نار مهيله باش ياخذ هذا اللون. ملي وجد ليا الكراميل دابا غادي نزيد عليه لا كريم ليكيد قطره وحده فوالا عندكم مع الخليط السخون. ها هو الخليط ديالي اندمج ولات عنده اون كولور كتحمق كيفاش كتشوفوا فريمون دو فري كراميل. ها هو فوالا. دابا ملي ندمج مزيان غادي نزيد معاه الزبده ونكمل التحريك ديالي حتى يوجد ليا الكراميل بصح. ولا عزيز عليهم هذاك لو كون فريمون صافي تقدروا تزيدوا شويه ديال الماء. انا بقيت كنحرك الزبده وداك الخليط ديال السكر كراميليزي مع لا كريم ليكيد. الكراميل بصالي ديالي ها هو وجد كيف ما دار الشيف موحى. ضروري ما ندوقو باش نشوفو واش الريزولطا زوين ولا لا. تري بون وصفه هائله. هذا ديروه في شي قرعه احتفظوا به ولكن ماشي في الثلاجه خليوه غير محطوط في شي علبه ولا قرعه مغلقه باش تستعملوه في الوصفات ديالكم. لي كيك لي كاطو لي كوب كيك اللي بغيتو. السلام عليكم. باش نحضروا لا طاباسي غادي خصنا 3 بيض ديال البيض، 6 المعالق ديال العسل، و كيلو ونص ديال السكر كاسي. في المرحله الاولى غادي نديرو بيض ديال البيض مع العسل ديالنا، غادي نديرو دابا في البطل الكتريك ونبقاو نخلطو حتى يندمجو العناصر مزيان. مزيان ولا بحال هكا كيف ما كتشوفوا. غادي نبدا نزيد السكر غلاس بشويه بشويه حتى نكمل الكميه. اونتر طون انا بدلت هادو اللي طربت بهم بيض درت ديال العجين. نبداو بسم الله. كاملين هكا نبدا معجنتهم. تشوفوا معايا ولات بحال اون بات كتجربوا ما كتلصقش في اليدين. فوالا دابا غادي نجمعها نحيدها من هذا الاناء ونحطها في فيلم اليمونتير بالبلاستيك باش نحتفظ فيها الثلاجه. الباطا السكر ديالي غادي نلفها في الفيلم اليمونتير مزيان ونكرسها بحال هكا باش يخرج منها الهواء. نديرها في الثلاجه نحتفظ بها حتى نبدا نصاوب الكاطو ديالي. غادي نكملوا المرحله 3 في فيديو ثاني. ولا عجبكم هذا الفيديو لايكيو، اشتركوا، بارطاجيو.